الموصوف مع كونه قابل لهما أقرب إلى الوجود، والممكن من تقدير أنه ليس بقابل لهما، لأن حقيقة الأمر أن كون الشيء ليس قابلا للشيء نعم أعظم امتناعا من أن يكون قابلا ثم تنفى عنه. وترى هذا الكلام إنما هو في أي شيء، في الوجود والعدم. أما في الجهل والعلم والحياة والموت والسمع والصمم هذه ليست كالوجود والعدم يا جماعة، لأنه يوجد أشياء غير موصوفة بهذه الصفات لأنها لا تملكها وليس من ملكتها أن تكون سميعة أو بصيرة. قال المؤلف رحمه الله: وحينئذ فنفيهما مع كونه قابل لهما أقرب إلى الوجود والممكن، وما جاز لواجب الوجود قابلا وجب له. يعني كلام المؤلف رحمه الله: ما جاز لواجب الوجود، واعلموا أنه ليس عندنا شيء واجب الوجود إلا الله. إذا كان الشيء ممكنا وهو قابل له، إذا كان الشيء ممكنا وهو قابل له صار واجبا في حقه، ولهذا قال المؤلف: وجب له. كل شيء ممكن في حق الله طبعا من صفات الكمال يكون حينئذ واجبا له. فالحياة إذا قلنا أنها ممكنة في حق الخالق مش تكون واجب. السمع إذا قلنا أنه ممكن واجب. ونحن فهمنا مما سبق أن الفلاسفة وشبههم يقولون أن السمع ممكن في حق الله ولا غير ممكن؟ غير ممكن، لأنهم طبعا يكتبون عن الصفات، لكن إننا قرر المؤلف أن هذا أمر ممكن، هذا أمر ممكن، وإذا كان ممكنا وهو صفة الكمال كان واجبا له. قال: لعدم توقف صفاته على غيره. المعنى أن صفات الله عز وجل إذا كان قابلا له وهي كمال فإنها تتعين له. ليش؟ لأن لعدم توقف صفاته على غيره، يعني أن صفاته من لوازم ذاته، بخلاف غير الخالق غير واجب الوجود فإن صفاته تتوقف شو عليه؟ على غيره. فالإنسان حي، لكن من جعل الحياة فيه؟ الله. إذن حياته حادثة متوقفة على محدث الله، لكن حياته واجب الوجود وسمع واجب الوجود وبصر واجب الوجود. تتوقف على غيره ولا لا؟ ما تتوقف. فإذا كان واجب الوجود لازم أن تكون صفاته كذلك واجبة الوجود. نعم. وإذا جاز القبول وجب. إذا جاز القبول طبعا بالنسبة لواجب الوجود وجب أي وجب القبول، وإذا جاز وجود القبول وجب. كيف إذا جاز القبول وإذا جاز وجود القبول؟ وبين الفرق هنا: إذا جاز القبول ولكن ما وجد، لأن الشيء قد يكون قابلا لهذه الصفة لكن لا توجد فيه. لكن بالنسبة لواجب الوجود إذا جاز القبول وجب، وإذا جاز وجود القبول وجب أيضا. وقد بسط هذا في موضع آخر وبين وجوب اتصافه أي الخالق أو واجب الوجود بصفات الكمال التي لا نقص فيها بوجه من الوجود. الحقيقة أن كلام المؤلف هذا الأخير فيه نوع من التناقض مع ما قبله، ولهذا أنا رأيي أن نلغي هذه النقطة ونمشي على المذهب عند وهؤلاء الباطنية إلى آخره، لأنه فيه نوع من التناقض بما قبله، ونقتصر على قوله وهذا غاية التناقض والفساد، ثم نقول وقيل له أيضا. واضح؟ لا، حطوه بين قوسين بس، حطوه بين قوسين عشان يذكرهم. طيب،
وقيل له أيضا لمن ينكر اتصاف الله بالوجود والعدم ويقول لا موجود ولا معدوم، قيل له أيضا اتفاق المسميين في بعض الأسماء والصفات ليس هو التشبيه والتمثيل الذي نفته الأدلة السمعيات والعقليات، وإنما نفت ما يستلزم اشتراكهما فيما يختص به الخالق مما يختص بوجوبه أو جوازه أو امتناعه، فلا يجوز أن يشركه فيه غير مخلوق ولا يشركه مخلوق في شيء من خصائصه. اتفاق المسميين في الاسم لا يقتضي تماثله، وهذا أظن مر عليه المقدم، وذكر المؤلف له أمثلة كثيرة. فالإنسان سميع والله سميع ولكن ليس السمع هكذا، لكن الممتنع هو أن يجعل المعنى الذي للإنسان مثل المعنى الذي لله، ويكون ما يختص بهذا مثل ما يختص بهذا. فيقول المؤلف وإنما نفت ما يستلزم اشتراكهما فيما يختص به الخالق مما يختص بوجوده أو جوازه أو امتناعه. الحياة بالنسبة للخالق واجبة ولا لا؟ وبالنسبة للمخلوق جائز، مو واجبة. حياة المخلوق جائز، ولهذا حدثت بعد العدم وستعدم بعد الوجود. هل أتى على الإنسان حين ما الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟ بها وتجسيما وتمويها على الجهال الذين وتسمية كذلك تشبيها وتجسيما تمويه على الجهال الذين يظنون أن كل معنى سماه مسم بهذا الاسم يجب نفيه، ولو ساغ هذا لكان كل مبطل يسمى الحق بأسماء ينفر عنها بعض الناس يكذب الناس بالحق المعلوم بالسمع والعقل. وبهذه الطريقة أفسدت الملاحدة على طوائف الناس عقلهم ودينهم حتى أخرجوهم إلى أعظم الكفر والجهالة وأبلغ الغي والضلالة. وإن قال نفاة الصفات إثبات العلم والقدرة والإرادة مستلزم تعدد الصفات، وهذا تركيب ممتنع. قيل وإذا قلتم هو موجود واجب وعقل وعاقل ومعقول وعاشق ومعشوق ولذيذ وملتذ ولذة، فليس المفهوم من هذا هو المفهوم من هذا، فهذه معان متعددة متغايرة في العقل، وهذا تركيب عندكم وأنتم تثبتونه وتسمونه توحيدا. فإن قالوا هذا توحيد في الحقيقة وليس هذا تركيبا ممتنعا، قيل لهم واتصاف الذات بالصفات اللازمة لها توحيد في الحقيقة وليس وتركيبا ممتنعا. وليس هذا أو ليس هو وليس هو، وذلك أنه من المعلوم في صريح العقول أنه ليس معنى كون الشيء عالما هو معنى كونه قادرا، ولا نفس ذاته هو نفس كونه عالما قادرا. فمن جوز أن تكون هذه الصفة هي الموصوف فهو من أعظم الناس تسقطه. ثم إنه متناقض، فإنه إن جوز ذلك جاز أن يكون وجود هذا هو وجود هذا، فيكون الوجود واحدا بالعين لا بالنوع، وحينئذ فإن كان وجود الممكن هو وجود الواجب كان وجود كل مخلوق يعلم لعدم وجوده ويوجد بعد عدمه، ونفس وجود الحق القديم الدائم الباقي الذي لا يقبل العدم. وإذا قدر هذا يكون الوجود الواجب موصوفا، وإذا قدر هذا كان الوجود الواجب موصوفا بكل تشبيه وتجسيم وكل نقص وعيب وكل عيب، كما يصرح بذلك أهل وحدة الوجود الذين طردوا هذه الأصل الباطل. وحينئذ فتكون أقوال نفاة الصفات باطلة على كل تقدير،
وهذا باب مضطرد فإن كل باب موضوع. ليس هو تركيبا للثلاثية منها إلى هذا. تسمعوا لي يدخل نعم. طيب الآن وهذا باب مضطرد فإن كل واحد من النفاة لما أخبر به الرسول من الصفات لما أخبر به الرسول من الصفات لا ينفي شيئا فرارا مما هو محذور إلا وقد أثبت ما يلزمه فيه نظير ما فر منه، فلا بد في آخر الأمر من أن يثبت موجودا واجبا قديما متصفا بصفات تميزه عن غيره ولا يكون فيها مماثلا لخلقه، فيقال له هكذا القول في جميع الصفات. وكل ما تثبته من الأسماء والصفات فلا بد أن يدل على قدر تتواطأ فيه المسميات، ولولا ذلك كل ما تثبته ليش بهذا الله لا، لأن هي تثبت في المضارع السنة فعل ولا موجب لنفسه. وكل ما ظنيت أن هذه فعل ماضي وتكلم مخاطب. وكل ما تثبته من الأسماء والصفات لا بد أن يدل على قدر تتواطأ فيه المسميات على قدر تتواطأ فيه المسميات، ولولا ذلك لما فهم الخطاب. ولكن نعلم أن ما اختص الله به وامتاز عن خلقه أعظم مما يخطر بالبال أو يدور في الخيال. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبق لنا بيان بطلان القائلين بأن الله تعالى لا يوصف بنفي ولا بإثبات، وأن الذين قالوا هذا واعتلوا لقولهم بأن نفي النفي والإثبات فيما لا يقبل أمر ممكن. أولا نفي النفي والإثبات فيما لا يقبل أمر ممكن كنفي الجهل والعلم عن الجماد والشجر وما أشبه، وأنهم أجيبوا على ذلك بجوابين: أحدهما أن هذا الذي قالوه لا يمكن في باب الوجود والعدم، لأن تقابل الوجود والعدم ليس تقابل ملكة وعدم، ولكنه تقابل سلب وإيجاب، بمعنى أنه إذا سلب أحدهما لا بد من وجود الآخر، وإذا وجد أحدهما لا بد من انتفاء الآخر. وجواب آخر قلنا لهم: إذا قلتم إن الله تعالى لا يقبل أن يتصف بهذه الصفات فإن هذا أعظم امتناعا وأشد فسادا مما إذا قيل إنه يقبل ولكنها لم تكن فيه. وضرب المؤلف مثلا أو نحن بيناه بمثل أن يقال الجدار لا يسمع والأصم لا يسمع، وأن نفي السمع عن الأصم أهون من نفيه عن الجدار، لأن معنى ذلك أن الأصم يمكن أن يكون متصفا بصفة السمع التي هي صفة كمال، وأما الجدار فلا يمكن أن يكون متصفا بصفة السمع التي هي صفة كمال. وعلى هذا فإذا قالوا إن الله سبحانه وتعالى ليس بقابل أن يوصف بذلك قلنا هذا أشد امتناعا وأشد تنقصا لله عز وجل. لو تعطينا نصحكم ما دام
وقال أيضا وبين المؤلف فيما سبق وهذا شرحناه اتفاق المسميين في الاسم لا يدل على اتفاقهما فيما يختص به كل واحد. وضرب المؤلف أمثال كثيرة في أول هذا الكتاب. ثم قال المؤلف رحمه الله وأما ما نفيته، من هنا نبدأ أظن، وأما ما نفيته فهو ثابت بالشرع والعقل، وتسمية كذلك تشبيها وتسليما تمويه على الجهال. نعم، يقال للباطل ويقال لغيره، كل من نفى شيئا يجب إثباته، حتى الأشاعرة نقول لهم هذا الكلام، وحتى المعتزلة نقول هذا الكلام. وأما ما نفيته يعني أيها المعطل أو أيها الناس أيا كان نفيه، سواء كان نفيا كليا أو نفيا جزئيا، وسواء كان نفيا لما يمكن أو لما لا يمكن، يقول فهو ثابت بالشرع والعقل. أما ثبوت هذه الصفات بالشرع وهذه الأسماء بالشرع فهذا أكثر من أن يحصر، وما أكثر الأدلة الدالة على ثبوت أسماء الله وصفاته. وأما ثبوت ذلك بالعقل فقد سبق أن الأشعرية يثبتون من الصفات سبعا بالعقل، ويوافقون أهل السنة والجماعة في ذلك. وسبق أيضا أن أهل السنة والجماعة يثبتون ما نفاه الأشعرية بالعقل أيضا، فيقولون إن دلالة العقل على ما نفيتم أو على بعضه على الأقل أعظم من دلالة ما ذكرتم. نعم، مثل الرحمة والحكمة وما إلى ذلك. يقول فهو ثابت بالشرع والعقل، وتسمية كذلك تشبيها وتسليما تمويه على الجهال. يعني كون تقول اللي يثبت أن الله استوى على العرش مجسد، اللي يثبت أن لله يدا حقيقية ممثل. نعم، هذا في الحقيقة إذا سمعه جاهل العامي وش يظنه؟ يظنه صحيح، يموه عليه بهذا الكلام. ولهذا من جملة العبارات التي المشهورة عندهم إن الله منزه عن الأغراض والأبعاد والأعراض. أن يظهر الكلام وهذا الكلام حلو طيب، منزه عن الأغراض والأبعاد والأعراض. الأبعاد يريدون بذلك اليد والوجه والعين وما أشبه، والأغراض بالغين يريدون بذلك نفي الحكمة عن الله. والأعراض جميع الصفات مثل النزول والاستواء على العرش والضحك والغضب والرضا وما إلى ذلك، وهذه أعراض تحدث وتزول، والله تعالى منزه عن هذه الأشياء. عندما يقرأ العامي مثل هذا الكلام يقول هذا هو الحق، لكنه تمويه كما قال المؤلف، تمويه على الجهال الذين يظنون أن كل معنى سماه مسمى بهذا الاسم يجب نفيه. الأغراض بالغين والأغراض والأبعاد. قال الذين يظنون أن كل معنى سماه مسمى بهذا الاسم يجب نفيه. بهذا الاسم يشير إلى التمثيل والتجسيم، وهم يظنون إن كل معنى سماه الإنسان تمثيلا أو سماه تجسيما فإنه يجب نفيه. نعم، ولو ساغ هذا لكان كل معطل يسمي الحق بأسماء ينفر عنها بعض الناس ليكذب الناس بالحق المعلوم بالسمع والعقل. لكان كل مبطل يسمي الحق بأسماء ينفر عنها بعض الناس ليكذب الناس بالحق المعلوم بالسمع والعقل. لو ساغ هذا يعني لو جاء نقول كل شيء يخالف ما نرى نصفه بعيب، لكن كل واحد يريد أن ينفر الناس يصف قوله بالعيب،
الآن أهل السنة والجماعة عند أهل التعطيل يسمون مشبهة، وأهل السنة والجماعة عند أهل التشبيه يسمون معطلة. ثم معطل يكون معطلة من النصوص، واجب إثبات النصوص على التشبيه. قال وبهذه الطريقة أفسدت الملاحدة على طوائف الناس عقلهم ودينهم حتى أخرجوهم إلى أعظم الكفر والجهالة وأبلغ الغي والضلال. بهذه الطريقة، ما يعني بالطريقة يا جماعة؟ طريقة التمويه والدجل وتشويه الحقائق. أفسدت الملاحدة على الناس عقولهم وأديانهم حتى صاروا متشككين في الدين وفي العقيدة السليمة. وهذا لا يزال موجودا بالنسبة للملل. حتى الآن النصارى مثلا يشبهون على المسلمين فيما يتعلق بأحكام الإسلام، وكذلك اليهود، وكذلك الملاحدة كلهم يشبهون بمثل هذه التمويهات والعبارات التي يظنها الظن الحق. وإن قارنوا فات الصفات إثبات العلم والقدرة والإرادة مستلزم تعدد الصفات وهذا تركيب ممتنع. لاحظ أيضا هذا طريق آخر لنفاة الصفات. الطريق الأول الذي ذكر المؤلف أنه تشبيه وتمثيل. طريق ثاني يقولون إثبات العلم والقدرة والإرادة، يعني وغيرها من الصفات مستلزم تعدد الصفات، أن يكون الموصوف له علم وقدرة وإرادة وسمع وبصر وحياة وما أشبه ذلك. وهذا تركيب ممتنع. تركيب إيش معنى تركيب؟ يعني أنك الآن لما أثبت 3 صفات ركبت كل صفة مع الأخرى في موصوف واحد. قالوا وهذا يستلزم تعدد القدماء بناء على أن تعدد الصفات يلزم منه تعدد الموصوف، ويلزم من هذا أن تتعدد الآلهة، وهذا ضد التوحيد. يقول المؤلف نقول لهم وإذا قلتم هو موجود واجب، هم يصفون الله بأنه موجود ويصفون بأنه واجب الوجود. كذلك بعضهم يصف الله بأنه عاقل وعاقل ومعقول، يقولون الله عاقل، لهذا يرون أن يدبر الخلق هو العقل. فسعد ما قالوا الكتروني لأن الكتروني ما ظهر إلا أخيرا، لكنهم عندهم أن يدبر الخلق عقل، ويقول أيضا مع ذلك هو عاقل ومعقول بالنسبة لغيره. عاقل معقول، هذا تركيب ولا لا؟ تركيب. بعضهم يقول عاشق ومعشوق، وهؤلاء غلاة الصوفية الذين يصفون الله بالعشق يقولون إنه عاشق يعني لأوليائه، ومعشوق من أوليائه، ولذيذ وملتذ ولذة. هذا أيضا عند بعض الصوفية، لأن كلمة العشق واللذة وما إلى ذلك هذا من غلاة الصوفية، يقولون إن الله تعالى موصوف بهذه الصفات. يقول الشيخ الإسلام نقول لكم إذا قلتم هذا أفليس المفهوم من هذا هو المفهوم من هذا؟ المفهوم مما قلتم هو المفهوم مما نفيتم. شو الجواب؟ نعم بلى. الجواب أن المفهوم من هذا أنتم الآن ركبتم واجب الوجود من كونه موجودا بعد واجب الوجود، من كونه عقلا وعاقلا ومعقولا، من كونه عاشقا ومعشوقا، من كونه لذيذا
وملتزا ولد، هذه تركيبات، ومع ذلك أنتم مقرون بها. فالذي يفهم من هذا الذي ذكرتم هو الذي يفهم مما ذكرنا. فإن كان ما ذكرتم حقا لا يلزم التركيب فما ذكرناه كذلك، وإن كان ما ذكرناه موجب أو موجبا للتركيب وليس بحق فما ذكرتمه أيضا موجب للتركيب وليس بحق. فهذه معاني متعددة متغايرة في العقل، وهذا تركيب عندكم وأنتم تثبتون وتسمونه توحيدا. في الحقيقة هذا الكلام المؤلف ورد عليهم بما يقولونه وما يعتقدونه. وبالنسبة للرد المعقول البسيط أن نقول من المعلوم أن تعدد الصفات لا يستلزم التركيب ولا يستلزم التعدد. فأنتم بأنفسكم نصف الواحد منكم بأنه حي وبأنه عالم وبأنه قادر وبأنه مبصر وبأنه سامع. فهل إذا قلنا للواحد منكم بهذه الصفات يلزم أن يكون شخصا مركبا من أشخاص ولا لا؟ عقلا وواقعا. نعم. فإذا إذا كان تعدد الصفات في المخلوق لا يلزم منه تعدد الذات ولا التركيب ففي الخالق من باب أولى. وكل إنسان يعرف أننا نصف الإنسان بأنه طويل أو قصير أبيض أو أسود، نعم، وبأنه قوي أو ضعيف وقادر أو عاجز إلى آخره، ومع ذلك لا يلزم منه تعدد ولا تركيب. هذا الجواب الذي ذكرناه الأخير هذا جواب معقول بسيط، لكن عجل المؤلف عنه. لماذا؟ ليخاطبهم بما يثبتونه، فيقول أنتم الآن تثبتون للخالق صفات متعددة ومع ذلك تسمونه توحيدا لا تركيبا. فإن قالوا هذا توحيد في الحقيقة وليس هذا تركيبا ممتنعا قلنا لهم واتصاف الذات بالصفات اللازمة لها توحيد في الحقيقة وليس هو تركيبا ممتنعا. أليس كذلك؟ فجوابنا عليهم كجوابهم عليه أو لنا. طيب، وذلك أنه من المعلوم بصرف معقول أنه ليس معنى كون الشيء عالما هو معنى كونه قادرا. فقلنا العالم متصف بالعلم والقادر متصف بالقدرة، وكم من إنسان قادر وهو جاهل وكم من إنسان عالم وهو عاجز. نعم. وأيضا ولا نفس ذاته ونفس كونه عالما قادرا. صحيح، لأن كونه عالما قادرا حال زائدة على الذات ولا لا؟ إذ أننا نفرض بل هو الواقع أن توجد ذات لا عالمة ولا قادرة، فليس كون الشيء هو الشيء هو نفس كونه عالما قادرا، إذ أن كونه عالما قادرا حال أو إن شئتم نقول وصف زائد على مجرد الذات. قال فمن جوز أن تكون هذه الصفة هي الموصوف فهو من أعظم الناس سفسطة. اللي يقول أن الصفة هي عين الموصوف هذا مسفسط، لأنه أنكر الحقائق. وقلت لكم فيما سبق أن السفسطائية هم الذين ينكرون الحقائق المعلومة في الحكم، حتى إن واحد منهم ربما ينكر نفسه. اللي يزعم أن الصفة هي الموصوف مش نقول هذا الرجل مخصص في العقليات التي ليس أوضح منها. والسبب هم أنهم قالوا إن تعدد الصفات لتلزم التركيب وضد التوحيد، لأنهم يرون أن الصفة هي عين الموصوف. إذا قلنا عالم فهذه ذات، قادر هذه ذات، سميع هذه ذات،
عليم، نعم بصير، هذه ذات. إذا كم يصير إذا وصفنا الخالق بأربع صفات كم يصير من واحد؟ 4. وهذا القول الذي قالوه لا شك أنه باطل ولا أحد ينكر، وهو كما قال المؤلف سفسطة، إنكار للحقائق المعلومة في الحس. طيب، يقول ثم إنه متناقض، فإنه إن جوز ذلك جاز أن يكون وجود هذا هو وجود هذا. يعني هو متناقض أن يقول إن الصفة هي الموصوف، متناقض. كيف ذلك؟ يقول فإنه إن جوز ذلك، أي جوز أن تكون الصفة هي الموصوف، جاز أن يكون وجود هذا هو وجود هذا، فيكون وجود هذا واحدا بالعين لا بالنوع. صحيح، يلزم إذا ادعى أن الصفة عين الموصوف أن يكون وجود فلان هو وجود فلان، وجود فلان هو وجود فلان. وإذا كانت الصفة عين الموصوف صار فلانا هو فلان. أرجو انتباه يا جماعة، إذا جوز أن تكون الصفة عين الموصوف وش لازم أن نجوز؟ أن الصفة بالنسبة لموصوفاتها صفة واحدة، أن الصفة صفة واحدة مهما كانت في الموصوفين، فيكون وجود هذا الشخص هو وجود هذا الشخص، بل وجود الخالق هو وجود المخلوق. طيب، وإذا قلنا إن الصفة هي الموصوف وقلنا إن وجود هذا هو وجود هذا، لازم أن يكون عين هذا هو عين هذا، فيكون الموجود واحدا بالعين لا بالنوع، واحدا بالعين لا بالنوع. يعني فأنا أنت وأنت أنا، نعم، وصاحب الحمار هو الحمار والحمار هو صاحب الحمار، نعم، لأن هذا وحدة أهل وحدة الوجود. أهل وحدة الوجود هذا مذهب، يقولون الخالق والمخلوق شيء واحد، والذكر والأنثى شيء واحد، والحيوان البهيم والإنسان شيء واحد. لاحظ يعني العقول يعني تفاهم إلى العقول. المهم أننا نقول لهذا الرجل الذي جوز أن تكون الصفة هي عين الموصوف، يقول إذا جوزت هذا لازم أن تجعل وجود هذا الشيء هو وجود هذا الشيء، وإذا جعلت وجود هذا الشيء هو وجود هذا الشيء وأنت تقول إن الصفة عين الموصوف، وش يلزم؟ أن يكون عين هذا الشيء هو عين الشيء الآخر، فيكون الموجود واحدا بالعين لا بالنوع. وأظنكم تعرفون الفرق بين الواحد بالعين والواحد بالنوع. الواحد بالنوع مثل الآدمي نوع من المخلوقات، يصح أن نقول واحد بالنوع ولا ما يصح؟ يصح. بالنسبة للأنواع الأخرى هو واحد، نوع واحد آدمي، وذاك نوع ثاني بعيد، ذاك نوع ثالث بقرة، ذاك نوع رابع طائر، وهكذا. لكن الواحد بالعين أن تكون المخلوقات كلها واحد بالعين لا يمكن هذا إلا على رأي من؟ على رأي وحدة الوجود. نعم، ولهذا يقول المؤلف وحينئذ فإذا كان وجود الممكن هو وجود الواجب كان وجود كل مخلوق يعدم بعدم وجوده ويوجد بعد عدمه. ظهرنا أن نستطيع تحريك. إذا كان وجود الممكن هو وجود الواجب، الممكن عندهم المخلوق والواجب الخالق. إذا قلنا إن الوجود شيء واحد
وأنه يلزم من اتحاد الوجود اتحاد الموجود في عين ولا في نوع؟ حاله في عين. وش لازم يقول؟ فإذا كان وجود ممكن هو وجود الواجب كان وجود كل مخلوق فيها هذا الثمانية المستقيمة العبارة. كان وجود كل مخلوق يعدم، نعم الظاهر يعدم بعد وجود، من موجود، كل العبارة هذه من موجود. كان وجود كل مخلوق يعدم بعد وجوده، هذا الظاهر، ويوجد بعد عدمه، بدل ما قبل ما بعده. كان وجود كل مخلوق يعدم بعد وجوده. كل مخلوق يعدم بعد وجوده، يقول لعلها بعد وجوده، لا، عندنا يعدم بعدم وجوده. كل مخلوق يعدم بعد وجوده ويوجد أي وجوده بعد عدمه، هو نفس وجود الحق القديم الدائم الباقي الذي لا يحل العدم. هذا انتبه. نعم، لا كان مستقيما العبارة الثانية، ويوجد بعدمه بعد عدم مستقيم. أرجو انتباه يا جماعة. إذا الآن وصلنا إلى أن الوجود واحد بالنسبة لمن؟ للممكن والواجب. إذا كان الوجود واحدا بالنسبة للممكن والواجب صار وجود الإنسان بعد عدمه ثابتا، لأن الواجب وهو الخالق لا يعدم، وكان وجود الإنسان قبل أن يوجد ثابتا أيضا ثابتا. ما دمنا نقول إن الوجود شيء واحد، الوجود شيء واحد، لازم أن يكون الإنسان معدوما موجودا قبل أن يوجد، وموجودا بعد أن يوجد. لأننا نقول إن صفة الوجود والموجود شيء واحد بالعين لا بالنوع، وعليه فوجود الله هو وجود المخلوق، ووجود المخلوق هو وجود الله، فيلزم من ذلك أن يكون المخلوق موجودا وهو معدوم، وهذا لا شك أن منتهى. قال المؤلف: وإذا قدر هذا كان الوجود الواجب موصوفا بكل تشبيه وتقسيم وكل نقص وكل عيب، وهذا واضح. إذا قدر هذا صار الواجب الذي هو الله واجب الوجود موصوفا بكل تشبيه وتقسيم، لأنك جعلت وجود الخالق هو وجود المخلوق، وجعلت الخالق والمخلوق، وهذا تشبيه ولا لا؟ أعظم تشبيه وأعظم تقسيم وأعظم نقص أيضا، لأنه والعياذ بالله يجعلون الخالق هو نفس الكلاب والحمير والخنازير والذئاب والسباع وغيره، وهذا لا شك أنه من أعظم ما يكون لتنفس الخالق. والغريب أن هؤلاء يريدون أن يفروا من التشبيه ويقعون بما هو أقبح وأعظم منه. قال: كما يصدق بذلك أهل وحدة الوجود الذين طردوا هذا الأصل الفاسد، وحينئذ فتكون أقوال المفسرات باطلة على كل تحديد. وصحيح المؤلف مهما حاولوا فأقوالهم باطلة. خلاصة هذه الفقرة أنها تعود إلى أي شيء؟ إلى إبطال القول بأن تعدد الصفات يلزم منه تعدد الموصوف والتركيب، وهذا مخالف للتوحيد.
أجابهم المؤلف رحمه الله بجوابين. الجواب الأول أنكم أنتم تقولون بتعدد الصفات، وتقولون إنه واجب بعد واجب الوجود، وتقولون إنه عاقل وعقل ومعقول، وتقولون إنه عاشق ومعشوق، وأنه لذيذ ولذة وملتذ. فهذه كلها صفات، ومع ذلك تزعمون أنه توحيد، وتقولون إننا نحن أهل السنة والجماعة إذا قلنا بتعدد الصفات لسنا موحدين وأنتم موحدون، فإذا يلزم فيما نفيتم نظير ما يلزمكم فيما أثبتم، فإما أن تثبتوا الحق الجميع وإما أن تنفوا الجميع. ثانيا أن نقول إذا قلتم إن الصفة هي عين الموصوف وأنه يلزم من تعدد الصفة تعدد الموصوف، فقولكم هذا قول مخالف بجميع العقلاء. كل يعرف أن الصفة ليست عين الموصوف، ليست عين الموصوف، ولا لا؟ كل يعرف أن العلم ليست هي العالم، ولا لا؟ بل كل إنسان يعلم أن العالم ليس هو الذات، لأن العالم وصف زائد على الذات. وأنتم إذا قلتم ذلك لازم أن تجعلوا وجود فلان هو وجود فلان، ثم ننتقل إذا كانت الصفة هي الموصوف لازم أن يكون فلان هو فلان، وحينئذ نرتقي فيكون المخلوق هو عين الخالق. وبهذا نصل إلى قول وحدة الوجود، إلى القول بوحدة الوجود، ونصل أيضا إلى أن نصف الله بكل تشبيه وتجسيم ونقص وعيب. طيب، هذا جواب الذين يقولون إنه يلزم من تعدد الصفات التركيب وعدم التوحيد. قال وهذا باب مضطرب، فإن كل واحد من النفاة لما أخبر به الرسول صلى الله عليه وسلم من الصفات لا ينفي شيئا فرارا مما هو محذور إلا وقد أثبت ما يلزمه فيه نظير ما فر منه، فلا بد في آخر الأمر من أن يثبت موجودا واجبا قديما متصفا بصفات تميزه عن غيره ولا يكون فيها مماثل لخلقه. قوله فلا بد في آخر الأمر، في آخر الأمر من أن يثبت. هل هذا هو الواقع؟ يعني أنهم يثبتون هذا بعد أن يناظروا؟ لا، لكنه لا بد أن يثبت من حيث الحجة القائمة عليه، لا بد أن يثبت من حيث الحجة القائمة عليه. أما أن ينقاد لهذا الحجة فهذا أمر دونه خط قتال، ما يمكن، لأنهم ما زالوا على باطلهم. ففي انتباه، فقول مالك رحمه الله فلا بد في آخر الأمر، شو باعتباره؟ باعتبار إقامة الحجة عليه، لا بد أن يرجع ويثبت موجودا متصلا بأسباب تميزه من غيره. لكن حقيقة أن ذلك لم يكن، وما زالت هذه الأقوال موجودة الآن، وما زال لها متمسكون بها. فيقال له هكذا القول في جميع الصفات، وكل ما أثبته من الأسماء والصفات، وكل ما تثبته أو ما تثبته من الأسماء والصفات فلا بد أن يدل على قدر تتواطأ فيه المسميات، ولولا ذلك لما فهم الخطاب. يقول المؤلف كل ما يثبت من الأسماء والصفات فلا بد من قدر مشترك تتواطأ فيه المسميات. يعني مثلا السمع لله سمع وللإنسان، ولا لا بد من قدر مشترك بين سمع الخالق وسمع المخلوق. مش السمع المشترك هو إدراك المسموع، لكن هل إدراك
المسموع بالنسبة للخالق كإدراك المسموع بالنسبة للمخلوق؟ لا. إذا فلا بد أن يكون هناك تمييز. يقول المؤلف وهذا معنى مهم: لولا ذلك لما فهم الخطاب، يعني لولا أن هناك قدرا مشتركا بين الصفات يتواضع فيه ولكن تختص كل صفة بما تتميز به، لولا هذا ما فهم الخطاب. أرأيتم لو قلت أن لله سمعا ولكنه ليس فيه إدراك شيء مسموع، هل يمكن نفهمه؟ ما يمكن. في الجنة نخل ورمان وفاكهة وما إلى ذلك وثياب، نعم، هل هذا النخل والرمان والفاكهة فيه قدر مشترك بينه وبين ما في الدنيا؟ إيه، لكن فيه قدر مشترك. لولا القدر المشترك اللي بين هذا وهذا ما فهمناه أبدا. كما ندرس الرمان ولا ندرس النخل، نعم، لكن حقائق ذلك لا تشبه حقائق ما في الدنيا، لا تشبه حقائقه، لأن الله يقول: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. لا، الموضوع بالمعنى الأعم، بالمعنى الأعم، لا بالمعنى الأعم. حتى الهيئة ربما يكون الهيئة قد تكون من مثل هذا الشكل، كما نجد الآن رمان وبرتقال مختلف، كله مسمى واحد لكن يختلف. إنما معنى القدر المشترك المعنى الأعم. الآن قضيتكم أنتم إلى هذا اللي يقول الإنسان حيوان ناطق. الحيوانية المطلقة المعنى الأعم يشترك فيها الإنسان والجمل ولا لا، والذئب والشاة، المعنى الأعم الحيوان. لكن حيوانية الإنسان ليست حيوانية البعير مثلا، نعم. والفصل المميز عند المناطق هو أنه ناطق ولا كله حيوان، ولكن الصحيح أنه وإن اتفق في القدر المشترك، لكن حيوانية الإنسان ليست في نوعه حيوانية البهائم. وليس الفصل فقط هو بالنطق كما يقول المناطق، بل نقول إن الفصل بنفس النوعية. حيوانية الإنسان ليست حيوانية غيره، وحيوانية من خلقه الله بيده أو يعني باعتبار أصله لا يمكن أن تكون مثل حيوانية المخلوقة بالكلمة. نعم. قال: ولكن نعلم أن ما اختص الله به وامتاز به عن خلقه أعظم مما يخطر بالبال أو يدور في الخيال. نعم. اللي يود يخرج إذا نسأل الصلاة، اللي يود يطلع. نعم. هنا بالمعنى الأعم مشترك بالمعنى الأعم هي الحياة، لكن تختلف حياة الخالق عن حياة المخلوق. وكذلك القدرة والسمع والبصر واليد والوجه والعين والأصوات كلها وإن اشتركت في أصل المعنى لكن تختلف وتتميز. نعم. الطرد معناه الطرد إنهم يجعلون الباب واحد في كل شيء. هذا الطرد ما يسمى شيء أبدا. يجعلون عين الخالق هي عين المخلوق. يعني مثلا، ولهذا ابن القيم قال في النونية: يا أمة معبودها موضوع تبا لذي العقول والأذهان. إيش معنى معبودها موضوعها؟ يعني هم يرون أن زوجة الإنسان هي ربه، لأنهم يرون كل شيء هو الله، يرون أن كل شيء هو الله. الباب الله، والمروحة الله، نعم، والسقف الله، نعم، وكل شيء هو الله، ونفسه هو الله أيضا. ولهذا يقول ابن عربي الحبيب:
يقول ما في الجبة إلا الله، هو في جبته يقول ما في الجبة إلا الله. نعم، ليش؟ لأنه يرى أن الوجود شيء واحد. نعم، وفيه طائفة أخرى تقول لا، في أهل الاتحاد، اتحاد الوجود. اتحاد الوجود أظن في فرق بين الوحدة وبين الاتحاد، كأنه بالأول شيئين ثم صاروا شيئا واحدا. ولهذا أهل الاتحاد يكفرون أهل الوحدة، وأهل الوحدة يكفرون أهل الاتحاد، ونحن نكفر جميعا. أين اللهم أغلها الأصل الثاني. عندكم عنوان؟ لا ما عندكم. طيب، القول في الصفات كالقول في الذات، أن يقال القول في الصفات كالقول في الذات، فإن الله ليس كمثله شيء لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. فإذا كان له ذات حقيقية لا تماثل الذوات، والذات متصفة بصفات حقيقية لا تماثل سائر الصفات. فإذا قال السائل كيف استوى على العرش، قيل له كما قال ربيعة ومالك وغيرهما رضي الله عنهما: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب، والسؤال عن الكيفية بدعة لأنه سؤال عما لا يعلمه البشر ولا يمكنهم الإجابة عنه. وكذلك إذا قال كيف ينزل ربنا إلى السماء الدنيا، قيل له كيف هو. فإذا قال لا أعلم كيفيته، قيل له ونحن لا نعلم كيفية الصفة. إذا العلم كيفية الصفة يستلزم العلم بكيفية الموصوف، وهو فرع له وتابع له. كيف تطالبني بالعلم بكيفية سمعه وبصره وتفهيمه واستوائه ونزوله وأنت لا تعلم كيفية ذلك؟ وإذا كنت تقر حقيقة في نفس الأمر مستوجبة لصفات الكمال لا يماثلها شيء، فسمعه وبصره وكلامه ونزوله واستواءه ثابت في نفس الأمر، وهو متصف بصفات الكمال التي لا يشابهه فيها سمع المخلوقين وبصرهم وكلامهم ونزولهم واستواءهم. وهذا الكلام لازم لهم في العقليات وفي تأويل السمعيات، لأن من أثبت شيئا ونفى شيئا بالعقل إذن ألزم فيما نفاه من الصفات. ما عندنا إذن عندي فإن من أثبت أولم. طيب نعم، إذن ألزم عندكم. طيب إذن ألزم فيما نفاه من الصفات التي جاء بها الكتاب والسنة نظير ما يلزمه فيما أثبته. ولو طولب بالفرق بين المحذور في هذا وهذا لم يجد بينهما فرقا. ولهذا لا يوجد لنفاة بعض الصفات دون بعض. الذين يجيبون فيما نفوه إما التفويض وإما التأويل المخالف لمقتضى اللفظ قانون مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما سبق من إجابات المؤلف على كل الأقسام الثلاث، وهم الذين يثبتون بعض الصفات وينكرون بعضا ويثبتون جميع الأسماء. وهؤلاء من؟ اللي يثبتون جميع الأسماء وبعض الصفات دون بعض على الشاعر. نعم. وكذلك أيضا أجاب عن الذين يثبتون الأسماء دون الصفات وهم المعتزلة، وأجاب عن الذين ينكرون الأسماء والصفات ويصفون النقيضين، وهؤلاء هم الغلاة من الفلاسفة وغيرهم. نعم. أجاب عن هؤلاء الطوائف كلها بإجابات لا يمكن التخلص منها لهؤلاء، وكل هذا تابع للأصل الأول، وهو أن القول في بعض الصفات كالقول في بعض. قال وهذا يتبين بالأصل الثاني. عندكم الجملة هذه ولا لا؟ نبي عندكم؟ عندي هذه. أي والله طيب إذا كتبتوه. وهذا يعني ما ذكر. لا ما عندي عنوان. نعم. لا بس وهذا يتبين بالأصل الثاني، وهو أن يقال القول في الصفات كالقول في الذات. وهذا يتبين بالأصل الثاني، وهذا يتبين بالأصل. نعم.
لا قبل العنوان يمكن اللي عندكم العنوان انه مختصر، شوف اللي عندي: وهذا يتبين بالأصل الثاني وهو أن يقال القول في الصفات كالقول في الذات فإن الله ليس كمثله شيء. طيب، وهذا يتبين بالأصل الثاني وهو أن يقال القول في الصفات كالقول في الذات، وهذا المشار إليه الأصل الأول وهو أنه القول في بعض الصفات كالقول في البعض الآخر. يتبين أيضا ويتضح بشيء آخر وهو أن القول في الذات أن القول في الصفات كالقول في الذات. كيف القول في الصفات كالقول في الذات؟ يعني معناه أننا نقول في الصفات كما يقول هؤلاء في الذات، فإن الله ليس كمثله شيء لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله. نسلم هذا ولا لا؟ ليس كمثله شيء لا في ذاته ولا في صفاته ولا في أفعاله، لا أحد يشابه الله في شيء من ذلك، والأمر في هذا ظاهر. من يستطيع أن يخلق شمسا أو قمرا أو نجما أو ذبابا أو بعوضة؟ نعم، لا أحد يستطيع. هذه من أفعال الله، لا أحد يستطيع. من يستطيع أن يقول للشيء كن فيكون؟ لا أحد يستطيع. إذن هذه من صفات الله، وذات الله تعالى أعظم من أن نحيط به، فليس كمثله شيء. فإذا كان له ذات حقيقية لا تماثل الذوات، فالذات متصفة بصفات حقيقية لا تماثل الصفات. واضح؟ حقيقة. نعم. نقول لهذا المنكر للصفات: أتثبت لله ذاتا؟ سيقول لا. سيقول نعم ولا لا؟ لا ولا نعم؟ لو قيل له أتثبت لله ذاتا سيقول نعم. لا يمكن يقول لا، لأنه لو قال لا لكفر وصرح بكفره، نفى الخالق وسيثبت لله ذاتا. نقول له: هل هذه الذات التي أثبتها لله تشبه ذوات المخلوقين؟ سيقول لا. ليش؟ لأنه إنما فر من إثبات الصفات خوفا من التشبيه والتمثيل، فسيقول لا تشبه ذات المخلوقين. نقول له: القول في الصفات كالقول في الذات. إذن فلله صفات لا تشبه صفات المخلوقين. ولهذا يقول: فإذا كان له ذات حقيقة لا تماثل الذوات فالذات متصفة بصفات حقيقة لا تماثل سائر الصفات. واضح؟ طيب، بقينا في شيء آخر. أثبتنا صفة، لكن هل نثبت كيفية الصفة؟ لا، أيضا ما نثبت تكييفا لهذه الصفة. ولهذا قال: فإذا قال السائل كيف استوى على العرش، الآن الذي يقول كيف استوى مثبت للاستواء، لكن يسأل عن أي شيء؟ عن الكيفية، كيف استوى؟ فإننا نقول له كما قال ربيعة ومالك وغيرهما رضي الله عنهم: الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عن الكيفية بدعة. نعم، ربيعة الشيخ مالك، الشيخ مالك، ربيعة بن عبد الرحمن. أي نعم، هو شيخه. ونقول الاستواء معلوم. الاستواء معلوم، كيف معلوم؟ من أي شيء؟ من حيث المعنى. من حيث المعنى معلوم. استوى في اللغة العربية تأتي بمعنى على وارتفع، وبمعنى استقر. بمعنى استقر. قال الله تبارك وتعالى: فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجاك. استويت يعني علوت واستقررت. وقال تعالى: لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم. إيش معنى تستووا عليها؟ تعلو وتستقر عليه. وقال تعالى: واستوت على الجود، يعني استقرت عليه. طيب، إذن لا صاعد
صعد وارتفع وعلى معناه واحد، ولهذا حذفنا صعد وارتفع. نعم، هي فسرت عند السلف بأربعة معاني: ارتفع وصعد وعلى واستقر، لكن صعد وارتفع وعلى معناه واحد، فنكتفي بالعلو الذي هو معنى على، فنقول على واستقر، معنى استوى على واستقر. طيب، إذن الاستواء معلوم من أي وجه معلوم؟ من حيث المعنى، لأن معناه العلو والاستقرار. كلما رأيت استوى في اللغة العربية معداة بعلى فإنما معناها العلو والاستقرار، ولا تأتي بغير هذا المعنى. وقلنا له الكيف مجهول، ما هو بالكيف معدوم، الكيف مجهول، يعني له كيفية لكنها مجهولة، ما ندري كيف استوى. واللفظ المشهور الكيف غير معقول، غير معقول، وهو أبلغ من مجهول، لكن كان المؤلف نقله بالمعنى، أو إن هذه المروي عن ربيعة. أما مالك فالمروي عنه غير معقول، يعني أنه لا يمكن أن يعقل ويدركه العقل. نعم، كما أن الشرع لم يأتي به أيضا. الإيمان به واجب. ليش واجب الإيمان به؟ لأنه جاء في كتاب الله وأجمعت عليه الأمة فوجب الإيمان به. والسؤال عن كيفية بدعة. طيب، لماذا؟ لأنه سؤال عما لا يعلمه البشر ولا يمكنهم الإجابة عنه. هذا التعليم من المؤلف فيه نظر حقيقة. السؤال عنه بدعة، ما نقول لأنه لا يمكن الوصول إليه ولا يمكن أن يعلمه البشر، لأن هذا التعليل يقتضي أن يكون الجواب والسؤال عنه تكلف. السؤال عنه تكلف، محاولة للمحال، لأنه ما يمكن يعلمه البشر. لكن نقول السؤال عنه بدعة لأنه لم يسأل عنه الصحابة والسلف الصالح. هل سأل الصحابة؟ هل سألوا هذا السؤال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لا. إذا لو كان هذا من الدين لكانوا يسألوا عنه أو يبين في كتاب الله وسنة رسوله، فلما لم يرد بيانه في السنة ولا في الكتاب ولا في السنة ولا سئل عنه، علم من ذلك أنه بدعة. السؤال عنه بدعة لأنه لم يسأل عنه الصحابة رضي الله عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما أن السؤال عنه أيضا السؤال عنه تكلف. لماذا؟ لأنه لا يعلمه البشر ولا يمكنهم الإحاطة به. لقمان. إذن فعندنا أمران: السؤال عنه بدعة ما يعلل بأنه لا يمكن الإحاطة، يعني هذا ما يقتضي أن يكون بدعة. لو أسألك الآن عن شيء ما يمكنك أن تحيط به ما يقال هذا بدعة. نعم. لكن لو أسألك عن شيء من العبادة ما سألت عنه الصحابة قلنا إن هذا بدعة. على كل حال الآن صار الاستواء معلوم إيش؟ المعنى، والكيف مجهول، والإيمان به واجب، والسؤال عنه بدعة، يعني عن كيفيته بدعة، كما قال السلف رحمه الله. وكذلك إذا قال لك كيف ينزل ربنا إلى السماء الدنيا قيل له كيف هو، فإذا قال لا أعلم كيفيته قيل له ونحن لا نعلم كيفية نزوله. هذا أيضا جواب من وجه آخر. إذا قال لك كيف نزول الله إلى السماء الدنيا، بالأول أتى بكلام مالك إن الكيف مجهول، هنا أتى بإلزام الخصم، نقول له كيف هو بذاته؟ وش يقول؟ يقول ما أعلم كيفيته. نقول له إذا كنت لا تعلم كيفيته فكذلك أيضا لا تعلم كيف نزوله، لا تعلم كيف نزوله. ولهذا قيل له ونحن لا نعلم كيفية نزوله، إذ العلم بكيفية الصفة يستلزم العلم بكيفية الموصوف وهو فرع وتابع له. صحيح هذا ولا لا؟ عندي وتابع ما يخالف الواو معناه وهو فرع له وتابع له. نعم.
إذا قال هذا النافي الذي ينفي الصفات بحجة التشبيه، طيب نقول له العلم بالصفة وش يستلزم؟ العلم بالموصوف، لأنك إذا علمت الصفة وهي صفة لشخص مثلا يستلزم أن تعلم بالموصوف، لأن الموصوف عبارة عن عين متصفة بصفات، فإذا علمت هذه الصفات لازم من ذلك أن تعلم العين المتصفة بها أو الذات المتصفة بها، فما دامت الذات لا يمكن العلم بها فكذلك الصفات لا يمكن العلم بها، لأننا لو فرضنا علمنا بصفات الله أو كيفية الصفات لازم من ذلك أن نعلم هذا الموضوع. نعم. يقول فكيف تطالبني في العلم بكيفية سمعه وبصره وتكليمه واستوائه ونزوله وأنت لا تعلم كيفية ذاته؟ صحيح، هذا ظلم. واحد طالب يقول لازم تعلم كيف ينزل، كيف استوى، كيف يتكلم، كيف يفعل، وهو بنفسه لو نسألوه عن كيفية ذاته وش يقول؟ يقول لا. فكيف تطالبنا نحن بالعلم بكيفية؟ لو علمنا كيفية صفاته لازم من ذلك أن نعلم كيفية ذاته، وهذا الشيء عندك مستحيل. طيب يقول وأنت لا تعلم كيفية ذاته، وإذا كنت تقر بأن له حقيقة ثابتة في نفس الأمر مستوجبة لصفات الكمال لا يماثلها شيء، فسمعه وبصره وكلامه ونزوله واستواؤه ثابت في نفس الأمر وهو متصف بصفات الكمال التي لا يشابهها فيها سمع المخلوقين وبصرهم وكلامهم ونزولهم واستواؤهم، وهذا الكلام لازم له في العقليات وفي تأويل السمعيات. أظن إن شاء الله واضح الكلام. أن نقول القول في الصفات كالقول في الذات، فما دام هذا النافي للصفات يثبت لله ذاتا حقيقة ويقول إن هذه الذات لا تشبه الذوات المخلوقين، نقول فلتثبت لله صفات حقيقة. نعم كملوها. لا تشبه صفات المخلوقين، لأن القول في الصفات القول في الذات، فكما أننا لا نعلم بذاته كيفيتها يعني فإننا لا نعلم كيفية صفاته، لأننا لو علمنا كيفية صفاته لازم أن نعلم كيفية ذاته، لأن الصفة ثابتة بالموصوف. طيب يقول هذا الكلام لازم لهم في العقليات وفي تقليل السمعيات. سبقا قلنا أن السمعيات هي الكتاب والسنة، والعقليات هي ما يحكم به العقل، الأمور النظريات هذه العقليات، فهو لازم لهم في النظريات ولازم لهم أيضا في تأويل السمعيات، حيث قالوا مثلا المراد باليد القدرة، يقول ما يلزمكم في اليد يلزمكم في القدرة. نعم ما يلزمكم في اليد، هم يقولون اليد الحقيقية ما يمكن لأن الله يقصد التشبيه، نقول أيضا والقدرة الحقيقية يقتضي التشبيه، لأن الإنسان له قدرة، الإنسان له قدرة، له قوة، له نعمة. نعم وإذ تقول الذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه. فإذا إذا أولتم لازمكم فيما أولتم نظير ما يلزمكم فيما نفيتم من الحقيقة. كذلك أيضا في العقليات مر علينا أنهم إذا أثبتوا الإرادة، وشوف طريقة إثبات الإرادة بالعقل التخصيص. نعم إذا قالوا إن تخصيص هذا الشيء بما يختص به دليل على الإرادة، نقول لهم وما بنا من النعم وانتفاع النقم دليل مش عليه على الرحمة التي أنتم تنكرونها. قال لكم معنا هو لازم لهم في العقليات، ومثال لزوم في العقليات ما سبق. كذلك أيضا في تأويل السمعيات. أنا أضرب لكم الآن مثلين في العقليات. قالوا إن العقل في الإرادة دل على الثبوت بأي طريق؟ بالتخصيص.
يعني يكون الله يخصص أجل هذا حارا وهذا باردا وهذا مضيئا وهذا مظلما إلى آخره، هذا دليل على إيش؟ على الإرادة، إن له إرادة تجعل هذا على هذا الوضع وهذا على هذا الوضع. واضح ولا لا؟ وسبق قلنا نحن أيضا نثبت الرحمة بطريق العقل. كيف ذلك؟ إثبات الرحمة بطريقة نفع العباد والإحسان إليهم ودفع الضرر عنهم يدل على رحمته، أدل من دلالة التخصيص على الإرادة. مفهوم؟ طيب يلزمهم أيضا في السمعيات. كيف؟ في تأويل السمعيات. يقول مالك تأويل السمعيات يقولون المراد باليد القوة. ليش ما تثبت الله يد حقيقية؟ قال لو تشبه يد حقيقية شبهته بمن؟ بالمخلوق. نقول يلزمك هذا في تأويلك أيضا. وش تأويله؟ اليد بالقوة مثلا أو بالقدرة. نقول أيضا المخلوق له قوة وله قدرة. يقول الله تبارك وتعالى: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة. وقال شعيب: وزادكم قوة، يزدكم قوة إلى قوته. الإنسان أيضا قوة، فيلزمك فيما قلت نظير ما يلزمك فيما نفيت. واضح ولا لا؟ كذلك الذي ينكر الصفات كلها يلزمه أيضا في الذات، في إثبات الذات ما يلزمه في إثبات الصفات. فإما أن ينفي الذات كما نفى الصفات، وإما أن يقر بالصفات كما أقر بالذات. واضح يا جماعة؟ واضح. وترى هذا يعني لا تظنون هذا بس مجادلة كلامية أو عقلية، هي الحقيقة عقيدة. يعني يجب علينا أن نؤمن عقيدة مطمئنين إليها وشوبون بإثبات الذات لله وإثبات جميع ما ثبت له من الصفات على أنه حقيقة. وهذا لا يمنع من شيء أبدا، حتى في الأشياء التي تأتينا إن شاء الله. بعض الناس ظن أنها تأويل، فهي ليست بتأويل. الذين يؤولون وما كان يمشي أتيته هرولا وما أشبه ذلك. نقول يجب علينا نثبت هذا الشيء على الحقيقة، وأن الله يأتي هرولة. ولكن هل نحن نعرف هرولة الله؟ ما نعرف. فأنت إذا مسكت هذه الطريق استرحت من جميع التأويلات، من جميع التأويلات إلا شيئا ينكره الواقع، مثل ما ورد في الحجر كما سيقول المؤلف أن من استلمه فكأنما صفح الله. هذا معلوم أنه ليس المقصود بهذا أن الحجر هو يد الله، لا يمكن هذا. وش السبب؟ الحجر من الأرض مخلوق مصنوع موضوع في مكانه، ما يمكن يكون هذا. وهذا شيء معلوم لأن الحس يمنعه. نعم، وسيأتي إن شاء الله الكلام على هذا في كلام المؤلف. طيب، أقول فإن من أثبت شيئا ونفى شيئا بالعقل ألزم فيما نفاه من الصفات التي جاء بها الكتاب والسنة نظير ما يلزمه فيما أثبته، ولو طولب بالفرق بين المحذور في هذا وهذا لم يجد بينهما فرقا. ولهذا لا يوجد لنفاة بعض الصفات دون بعض الذين يوجبون فيما نفوه إما التفويض وإما التأويل المخالف لمقتضى اللفظ، لا يوجد له قانون سليم. قانون بمعنى قاعدة. لا، أنا هذا إعادة لبعد الكلام، أنا أعدت الفعل لبعد الكلام. ولهذا لا يوجد، أنا قلت لكم لا يوجد قانون علشان تعرفون أن القانون هذه نائب فاعل يوجد، نائب فاعل يوجد. وإعادة العامل للبعد بينه وبين المعمول هذه واردة في القرآن. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا إيش بعده؟ فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. المعنى لا تحسبنهم بمفازة، لكن أعيد العامل إيش من أجله؟ لبعده، لأن ربما إلى عامل ما تدري وش متعلق هذا الشيء. أي نعم. على كل حال أنا أعدتها لا بأس. طيب، هذا كنتم تلاحظون عليه هذه الملاحظة هي مقبولة، لكننا أعدنا هذا من أجله لأجل أن تعرفوا أن كلمة قانون مستقيم هي نائب فاعل لا يوجد. ومعنى قانون مستقيم، القانون معناها القاعدة التي يرجع إليها،
ومنه القوانين الوضعية يسمونها الناس قوانين، هي قواعد يرجعون إليها في الأحكام. الحاصل إن المراد أن الذين ينفون بعض الصفات ويثبتونها بعضا ليس لهم قانون مستقيم، يعني قاعدة مستقيمة. فإذا قيل له لما تأولتم هذا وأقررتم هذا والسؤال فيهما واحد، لم يكن لهم جواب صحيح، فهذا تناقضهم في النفي وكذا تناقضهم في الإثبات. طيب، فإن من تأول النصوص على معنى من المعاني التي يثبتها فإنهم إذا صرفوا النص عن المعنى الذي هو مقتضاه إلى معنى آخر لازمهم في المعنى المصروف إليه ما كان يلزمهم في المعنى المصروف عنه. فإذا قال قائل تأويل محبته ورضاه وغضبه وسخطه هو إرادته للثواب والعقاب، كان ما يلزم في الإرادة نظير ما يلزمه في الحب والمقت، نظير ما يلزمه في الحب والمقت والرضا والسخط. ولو فسر ذلك بمفعولاته وهو ما يخلقه من الثواب والعقاب فإنه يلزمه في نظير ما فر منه، فإن الفعل لا بد أن يكون أولا بالفاعل ولا بالفعل؟ بالفاعل. والثواب والعقاب المفعول إنما يكون على ما فعل ما يحبه، إنما يكون على فعله على فعل ما يحبه ويرضاه ويسخطه ويبغضه المثيب ويبغضه المثيب المعاقب. أظن هذا واضح، مو واضح؟ طيب، هو نفس اللي قلنا لكم قبل قليل، هو نفس الشيء. هم إذا قالوا مثلا لا نثبت المحبة ولا البغض، نعم، وإنما نفسر ذلك بالإرادة، بإرادة الثواب أو العقاب، كذا ولا لا؟ نقول يلزمكم في الإرادة نظير ما يلزمكم في إثبات الحب والبغض. فأنتم إذا قلت إن إثبات الحب والبغض لله يقتضي المماثلة، لأن الحب والبغض من صفات المخلوقين، قيل لهم والإرادة من صفات المخلوقين، فيلزم بإثبات الإرادة وش يلزمهم؟ إثبات المشابهة. لا، إثبات المشابهة، لأنهم إذا قالوا إن إثبات لأن المؤلف الآن بينقضهم بالإثبات، نقول لهم إذا زعمت أن إثبات المحبة يقتضي المماثلة، فكذلك إثبات الإرادة يقتضي المماثلة، وأنتم مثبتون للإرادة، فيلزم على رأيكم إثبات. لا يا أخوان، نحن ما نبغى نكلمكم بالنفي الآن. يلزم على رأيكم إثبات التمثيل، يلزم على رأيكم إثبات التمثيل. أفهمتم الآن؟ لأننا ما أبلزمهم بما نفوا، أبلزمهم فيما أقروا به، كما في الإثبات الآن. أنا بلزمهم بالمفسدة فيما أثبتوه، نعم، لكن على رأيكم. شوف الآن بنتكلم مو بإثبات المحبة، نحن الآن ما نتكلم لإثبات المحبة، نتكلم بإلزامهم فيما أقروا به. وش يلزمهم فيما أقروا به؟ نظير ما يلزمهم فيما نفوا. نقول لهم الآن أنتم تقولون إن الله مو بيحب ولا يرضى ولا يغضب ولا يغضب. لماذا؟ قال لأن إثبات هذا يستلزم التشبيه. كيف ذلك؟ قال لأن اللي يحب ويرضى ويسخط ويغضب هو المخلوق. نقول لهم هذا الكلام ليس بصحيح، لأننا نقول محبة الخالق تليق به وكذلك غضبه يليق به كما مر علينا، واضح؟ لكن يلزم على كلامكم أيضا أن تجعلوا لله مثيلا. كيف؟ لأنكم قلتوا إن الله يريد ولا لا؟ نقول لكم والإنسان أيضا يريد، كما قال الله تعالى تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. فيلزم على قولكم إثبات التمثيل كما تعمل، أليس كذلك؟ طيب، إذا انفكوا عن هذا قالوا إذن نفسر المحبة والبغض
بما ينتج عن ذلك من الثواب والعقاب. والثواب والعقاب مفعول لله، يعني يفسرون المحبة بالمفعول مو بالإرادة. انتقلوا يعني إذا انتقلوا من الإرادة وقالوا دعوا الإرادة، نخليه نفسرها بإيش؟ بالمفعولات لا بإرادتها، بالمفعولات لا بإرادتها. وقالوا المراد بالمحبة الثواب مو بإرادة الثواب، والمراد بالبغض العقاب. الثواب والعقاب مفعول ولا صفة للفاعل؟ الثواب والعقاب مفعول ولا صفة للفاعل؟ أي نعم مفعول، ما فيها شك، لأن الثواب إنسان عمل عندي عمل ب10 ريالات وأعطيته 10 ريالات، هذا الثواب. هذا الثواب هو من صفتي ولا لا؟ لا، مو من صفتي أنا، الإثابة من صفتي، لكن نفس الثواب مفعول لي وليس من فعلي. دراهم أعطيته هي وراح، لو كان هذا من صفتي كان معناه شفت المخاطرة على الموضوع، هذا ما هو من فعل. هذا ليس، هذا الثواب شيء بائن منفصل، فيقولون نحن نفسر المحبة بالثواب والغضب بالعقاب. لماذا؟ لأجل أن ينفكوا عما ألزمناهم به. يعني قلنا لهم أنتم الآن إذا فسرتم بالإرادة وقعدوا بالتشبيه، قالوا لا، ننتقل عن هذا التفسير ونفسر بأي شيء؟ بالثواب والعقاب. وأظنكم قرأتم في الجلالين في قوله يحبهم ويحبونه، قال يثيبهم، فسر المحبة بأي شيء؟ بالثواب، فرارا من أنه لو قال يريد ثوابهم لألزم بالإرادة أن يكون ممثلا. قال ما أقول أخلي المحبة ثوابا، والثواب مفعول دائم ليس من صفة المثيب. المؤلف رد عليهم قال يقول ولو فسر ذلك بمفعولاته وهو ما يخلقه من الثواب والعقاب فإنه يلزمه. ولو فسر من؟ المؤول فسر ذلك بمفعولاته وهو ما يخلقه من الثواب والعقاب فإنه يلزمه أرجو واحد يتكلم بس. يلزمه. طيب في ذلك نظير ما فر منه زين، ذلك عندي ساقطة ولا فإنه يلزمه في ذلك نظير ما فر منه. في ذلك شوفوا، أي في ذلك التفسير. وش التفسير؟ تفسير هذه الصفات بالمفعولات. طيب يلزمه نظير ما فر منه، فإن الفعل لا بد أن يقوم أولا بالفاعل، صح ولا لا؟ الفعل الثواب ما يكون ثواب حتى تكون إثابة، إثابة. إذن اتصاف الفاعل بالمفعول سابق على وجود المفعول. فمتى أقروا بأن لله ثوابا وعقابا لازم أن يقروا بأنه مثيب ومعاقب، وأنه موصوف بصفة الإثابة وبصفة العقوبة. ولهذا قال والثواب والعقاب مفعول إنما يكون على فعل ما يحبه ويرضاه ويسخطه ويبغضه المثيب المعاقب. شوف المثيب، فهذه صفة المعاقب كذلك. أرجو انتباه يا جماعة، وهذا ما كنت أظن صعب عليكم جدا. نعم، لا مو صعب. أولا عندنا نأخذ مثال. المحبة عند أهل السنة والجماعة ما هي؟ صفة حقيقة على معناها الحقيقة ولا لا؟ لكنها تليق بالله. نعم. طيب أهل التأويل أولوها إلى وجهين. مرة يقولون المراد بالمحبة إرادة الثواب، ومرة يقولون المراد بالمحبة نفس الثواب. عرفتم الآن؟ الذين فسروا المحبة بإرادة الثواب يلزمهم في الإرادة
مثل ما يلزمهم بالمحبة. إذا إن قالوا إن المحبة تقتضي التمثيل قلنا لهم والإرادة تقتضي التمثيل. فهمتم ولا لا؟ طيب الذين قالوا فسروها بالثواب ما هو بالإرادة، بإرادة الثواب، بالثواب نفسه. لماذا؟ تخلصا من إلزامهم في الإرادة ما يلزمهم في المحبة. قالوا ما دام أنكم تلزموننا في الإرادة إذا أثبتنا الإرادة أن نكون ممثلين إذا نترك هذا، نفسر بأي شيء بالثواب. والثواب مفعول يعني شيء بائن عن الفاعل. الثواب شيء مفعول بائن عن الفاعل ليس صفة له، ولا لا؟ واضح لكم أن المفعول بائن عن الفاعل؟ إن المفعول بائن عن الفاعل واضح. عندما أبني بيتا بنيته وخلصت رحت، هذا البيت وش يسمى؟ يسمى مبنيا، يسمى مبنيا، أليس كذلك؟ السلام ورحمة الله. الحمد لله بارك الله فيك. الله ساعة يقول لي ضاعت الساعة في عندنا. أقول هذا البيت الآن يسمى مبني يعني مفعول. هل هو بائن من الباني ولا لا؟ بائن منه. الثواب الذي يثيبه الله تعالى من يحب بائن من الله ولا غير بائن؟ بائن. الحمد لله. الآن إذا فسروا المحبة بالثواب صحيح أنه من حيث الظاهر انفصلت عن الله ولا لا؟ ولا هي من صفاته لأن المفعول شيء بائن عن الله. لكننا نقول لهم هل يمكن مفعول بدون فعل؟ قوله ما يمكن يوجد مفعول بدون فعل. إذن فاتصاف الفاعل بإحداث المفعول لازم على وجود المفعول. متى وجد المفعول فلا بد له من فاعل ولا بد للفاعل من فعل، وحينئذ يكون أثبت لله صفة الفعل ولا لا؟ حينئذ يكون أثبت لله صفة الفعل. فنقول أنتم الآن أثبتتم لله صفة فعل، فهل تقولون إن هذا الفعل مثل فعل المخلوقين؟ لا، نقول يلزمكم أن تقولوا ما دام أنكم تقولون ما يمكن يوجد فعل، ما يمكن يوجد صفة للمخلوق تثبت لله إلا وهي مشابهة، إذن يجب عليكم أن يكون الله تعالى مشابه للمخلوق حيث أثبتم له فعلا، فصار الآن مهما راحوا إلى أي جهة فإن التمثيل يلحقهم ويلزمهم ولا يمكن أن يتخلصوا منه إلا بالرجوع إلى الحق، وهو إثبات الصفات الواردة على وجه الحقيقة من غير تمثيل. نعم. نعم. هي صفة. نعم. لا، هي صفة فعلية. مثل ما نقول إن الله تعالى النازل المحيي المميت. المهم على كل حال يا جماعة فهمتم الآن؟ ترى هذه لا تقولون الآن فهمنا وأنتم ما فهمتوا، لأن طبعا تتناقشون فيها سواء بالدرس القادم أو بعده لا بد أن تناقشوا. فصار الذين يثبتون بعض الصفات بحجة أن إثباتها، الذين ينفون بعض الصفات بحجة أن إثباتها يستلزم التشبيه، وش يلزمهم فيما أثبتوه، لأن الآن بنتكلم معهم في باب الإثبات. يلزمهم فيما أثبتوه وشو نظير ما يلزمهم فيما نفوه، كذا ولا لا؟ المحبة قالوا المراد بها إرادة الثواب، قلنا لهم يلزمكم التمثيل إذا تفهموها بالإرادة. أولا لماذا؟ لأن للمخلوق إرادة، وأنتم ما فررتم من وصفه بالمحبة إلا حيث أن المخلوق له محبة. تقولون إثبات المحبة يستلزم التمثيل، نقول إثبات الإرادة يستلزم التمثيل. على رأيكم عدلوا عن هذا وقالوا نفسر المحبة بالثواب،
والثواب شيء منفصل ولا لا؟ الثواب شيء منفصل عن المثيب، فهو أمر دائم منه، فلا تلزموننا الآن بالتمثيل لأننا فسرناه بالثواب وهو منفصل عنا. ماذا نقول لهم؟ نقول طيب الثواب مفعول ولا لا؟ الثواب مفعول، يعني الله هو المثيب له فهو مفعول، والمفعول لا بد له من فاعل، والفاعل يقوم به الفعل، فلا يمكن يوجد مفعول إلا وقد قام الفعل بالفاعل قبل وجود المفعول ولا لا؟ فإذا يلزمكم الآن التمثيل حيث أثبتتم أن لله فعلا، فإن للمخلوق أيضا فعلا. كراما كاتبين يعلمون إيش ما تفعلون، يعلمون ما تفعلون، فأنتم الآن وقعتم في التمثيل. إذا ما وش يسوون الآن؟ لهم مفر ولا لا؟ ما لهم مفر مهما راحوا. جميع المؤولين المحرفين لدلالة الكتاب والسنة في صفات الله وأسمائه مهما فروا فإنهم واقعون في نظير ما فروا منه، ما يمكن يتخلصون أبدا إلا إذا أثبتوا الحقيقة. نعم. طيب يقول فهم إن أثبتوا الفعل على مثل الوجه المعقول في الشاهد للعبد مثلوا، وإن أثبتوا على خلاف ذلك فكذلك الصفات. إن قالوا إن الفعل مثل فعل المخلوق يلزمهم أن يقول بهذا، وش يصير هذا؟ طيب وإن قالوا لا الفعل على غير الوجه المعروف عند العبد نقول كذلك أيضا الصفات. لا ذلك الصفات، يقول وإن أثبتوه على خلاف ذلك فكذلك الصفات. الله أعلم.